إلى ست الحبايب. قديما تحلق حولك جمع فريد يقول كلاما سديدا، من المبدعين هواة المحابر، ممن يجيدون جلو الخريدة. فجبران شاهد فيك القداسة، ودرويش خمر خبزا فريدا، وقالوا كلاما جميلا جليلا، وصاغوا خطابا مجيدا حميدا. وأهد إليك قصائد شعر، وعندي أنك أنت القصيدة، قصيدة رب محب رؤوف، براك لتضحي الحياة سعيدا. فكل كلام يصير ركيكا إذا ما قورن باسمك أنت، وكل خطاب يصير سخيفا إذا ما قوبل باسمك أنت. فأنت حملت وأنت وضعت، وأنت بلوت سياط الولادة، وأنت سهرت، وأنت تعبت، وأنت صنعت رجالا شدادا، وأنت هززت سريرا صغيرا، وكنت تهزين فيه بلادا. فإن كان ثمة تطويق عنق، فأنت منهد إلينا القلادة، وإن كان ثمة سعد بعيش، فإنك أنت أساس السعادة. يا من تركت صغارا ينامون نوما هنيئا بحلم تهادى، ورحت تصلين حتى الصباح، ووجهك ينكر لمس الوسادة. سلام عليك، سلام عليك على دفء روحك، طيبة قلبك ألف سلام، وألف تحية لكف يضيء ويدفع عنا جيوش الظلام. سلام على من رآنا عطاشا، فأهدانا بئرا وصوب غمام. سلام على من رآنا ننوء بحمل، فمد يديه وقام، ليرفع ثقلا نرزح تحته، ويدفع عنا أكف الحمام. لأني علمت بأنك شمس تطل، فتبعث فينا الضياء، وأن النوال لديك سجية كف تعود بذل العطاء، وأنك تعطين حتى فؤادك، وأنك لا تقبلين الجزاء. لهذا دعيني أحمل قلبي، وأنثر فيه زهور الوفاء، وأطرح شعري على قدميك طاقة شكر لأغنى.